ازيكم جميعا عاملين ايه؟ النهارده الفيديو هو فلوج، والنهارده الفيديو هيكون بسيط ورايحه سيتي ستارز وبس. يلا خلينا نروح. انا في سيتي ستارز قابلت متابعين. بتاع البنات، كتبة البنات لا بتفرج على فيديو بس اسمها بتطير من جبنا اكل اسيوي، مش عارفه من الصين من الهند، يعني من الهند ايه قصدي، يعني من الصين، من اليابان، يعني بصوا من حاجه من ده النوع يعني. جبنا منهم والله. بصوا انا مش عارفه وانا جبت ايه، بس هي حاجه بالجمبري وبالفراخ، معرفش ازاي يعني الاتنين مع بعض، وبالمكرونه طبعا. في خضروات برضو في النص بصراحه مش عارفه. وبعدين مش انه هو ما ادالناش العصايه بتاعت اللي هي بتاعت الصينيين دي اللي بياكلوا بيها العصايتين دول، ما ادالناش. ممكن يكون ده بيتاكل بس العصايتين، عشان كده مش راضي يتاكل بالشوكه او كده. مش عارفه هو اللي ادالنا الشوكه دي، انا مش عارفه بصراحه اكل بيها خالص. بعدين هو الاكل طعمه حلو بس غريب. تعرفوا ان انا مفيش فايده فيا، بمعنى ان انا قبل كده جربت تجربه اكل صيني، كنت مع صحابي وكده، وجيت جربت اكل صيني طلع طعمه وحش جدا جدا بجد. ما حرمتش وجيت تاني عشان اجيب اكل صيني او معرفش ياباني، يعني حاجه من النوع ده. هو طعمه ده احلى من التجربه اللي احنا جربناها، يعني الطعم ده احلى من التجربه اللي احنا جربناها، بس مش عارفه برضو حاسه ان انا تعبت منه. شفتوا اللي كنت انا لسه مقابلاهم من شويه بيقولوا لي ان انتي شكلك في الحقيقه احلى من الفيديوهات او غير عن الفيديوهات. فمش عارفه، استغربت. يمكن الكاميرا بتغير الشكل، وعلى فكره مش انا بس، كذا يوتيوبر لو تشوفوا بيقولوا نفس الكلام، يعني انه يمكن الكاميرا بتغير، معرفش. بس يعني على فكره انا بفرح جدا لما بقابل اي حد منكم. في ناس على فكره لما بقابلهم مثلا بيبقوا من بعيد مكسوفين ان هم يجوا يسلموا، او بيبقوا مش متاكدين ان انا فلا لو شفتوني يعني تعالوا سلموا عادي، ما فيش حاجه، يعني انه ما تتكسفوش واسالوا عادي انه انتي اشرفه لو ما كنتوش متاكدين عادي. حتى كمان في السويس لما قابلت ناس، يعني كان في ناس كتير قوي بقابلهم في الشارع يقولوا لي هو انتي اشرقت؟ طب ايه ده بجد، ده احنا كنا فاكرينك من القاهره، ايه ده هو انتي من السويس؟ بقول لهم يا جماعه انا من السويس وكذا. فناس كتير قوي مش متخيله ان انا ممكن اكون عايشه في السويس او انا من السويس، معرفش ليه، بس يعني معظم الناس كانت فاكراني مثلا من القاهره او كده. المهم بصراحه مش قادره اكمل الاكل يعني، وشكلي هدبسه لماما. ماما بتقولي بتضيعي وقتك عشان انا اكل، عشان هي تاكل. جبت ايس كريم ساندي من باسكن رابنز.
ايه ده كتاب اللغة الصينية، 900 عبارة يوميا. ايه ده؟ ثانية، ده معاه قلم قراءة. 200 جنيه. 200 جنيه. اه ده 2000. 2000 جنيه سنة. عربية. حاجة على ستاند كده. معرض الكتاب، او احنا في معرض الكتاب اصلا. فمشينا قعدنا نمشي كتير، وكل ما تمشوا تقولوا خلاص ده هنا نهاية المعرض، تلاقوا لسه بدري. والله كل ما تخشوا في حاجة تبصوا تلاقوا فيه حاجات تانية بجد كتير كبير جدا جدا جدا. يا لهوي، انا مشيت ربع بس تقريبا، يمكن ما كملتش ربعه حتى، ورجلي وجعتني وطاقتي كلها نفدت ومبقتش قادره خالص تماما. وخلاص لقينا مطعم الحمد لله، جينا بسرعه عشان نطلب اكل ونتغدى وكده، لانه خلاص بجد عايزه استرجع طاقتي، او مش قادره خالص لحد ما بقى يعني استرجع طاقتي، وبعدين نروح بقى يعني نلف الباقي ده اذا قدرنا. بصوا في المنيو كبدة اسكندراني فرنساوي. طب ازاي تيجي؟ جبت بقى ايه لحد دلوقتي، يعني جبت الكتاب ده اسمه مانديلا. ده ايه؟ ده تلوين بس للكبار، يعني اللي قدنا واللي اكبر مننا كمان، بيطلع طاقتك فيه يعني وكده. في هنا هو كلمات او جمل مثلا هنا: لعل الاشياء البسيطه هي اكثر الاشياء تميزا، ولكن ليست كل عين ترى، وحكم وحاجات كده، وبتقعدوا تلونوا وبتطلعوا طاقتكم كلها فيها. يعني جبته زيه بس شويه تحسوه مختلف، وفي يعني مثلا التاني فيه ورود وحاجات كده، لكن ده ممكن يكون فيه اشكال ومثلا اشياء يعني فاهمين، وحيوانات وكده ممكن تتلاقوا، وهلال. وده ما فيهوش كمان جمل، يعني ما فيهوش جمل تحفيزيه مثلا او حكم. جبت كتاب اسمه لما كنا، بس ده مش ليا بصراحه، يعني ده لابن خالتي، هو اللي كان طالبه مني يعني عشان انا جايه هنا وكده، فقال لي هاتيلي الكتاب ده، فده مش ليا بس هو كان طالبه يعني لمحمد ابراهيم. كمان برضو جبت لابن خالتي الكتاب ده لكريم الشاذلي، اسمه لم يخبرونا بهذا قبل ان نتزوج، هو كان عايزه برضو. وبس ماما قرأت الفهرس بتاعه لقيته حلو، فقالت لي خلاص يعني انا ما كنتش عارف، انا اصلا ما كنتش عارف عنه، يعني هو اللي قال لي هاتيه وكده. فبعدين عايزين نرجع تاني او نشوف بيتباع فين تاني ونجيب زيه لينا بقى. رجعنا البيت، وعارفين في ستارز اللي حصل. كنت قاعده اوكي، فالكراسي فيها انه يعني زي مثلا رجليها كده او حاجه، بس حديده كده، انه على طول كده فاهمين. فانا كنت قاعده وكنت قايمه وعايزه امشي وكده، فما خدتش بالي، فراح المهم كعب رجلي راح نزل تحت الحديده دي، وايه انه يعني عايزه، طب خلاص انه عايزه امشي، عايزه اقوم، فبحاول ان انا اشيل رجلي من الحديده، معرفتش تماما، ورجلي فضلت تحت الحديده، ورحت راجعه لورا كده، وراحت رجلي التانية متزحلقه، ورحت واقعه.
وقعت والله العظيم، وقعت حته دين واقعه بجد، ورجلي لحد دلوقتي وجعاني. انا بجد مش قادره ادوس على رجلي، كل ما بدوس عليها بتوجعني جدا جدا جدا، ووجعاني جدا جدا، وبتحرقني وبتعمل فيها كل حاجه. انا مش عارفه تقريبا اتعورت او ايه، بس انه ما بصيتش عليها يعني بجد، بس هي وجعاني جدا، حتى كمان انا مش قادره ادوس عليها اصلا. يلا الحمد لله الحمد لله.